Pepe. Ya, estás otra vez en tu rincón de la ventana. وعاوتاني انت في الجانب ديال النافذة ديالك. استاس تكون otra أخرى vez مرة في تو رينكو، هو الجانب الركن de la ventana النافذة. Antes cuando te sientas frustrado siempre te ibas a mirar por la ventana. قلت لي من قبل لما كنتي كتكون مقلق كنتي دائما كتمشي تشوف من الشر. antes من قبل، cuando عندما، te sientas كتحس، frustrado مقلق، siempre دائما، te ibas كنتي كتمشي، a mirar شوف، por la ventana من النافذة. Pepe en esa época tenía como 5 años. قال في ذاك الوقت كان عندي تقريبا 5 سنين. en esa época هي الزمن. tenía كان عندي como هي ماشي هنا بحال ولكن تقريبا 5 سنوات. años هي سنوات. 5 años 5 سنوات. pero igual tenías el ceño fruncido como ahora. قالت لي ولكن عندك الحاجب أو لا هاد شو يقولوا هذا ف الحاجب أو الجبهة مقضبة. pero igual نفس الشيء. tienes عندك السينيو قال لك هو الحاجب، فرونسيدو مقضب، يعني هكا، كومو ahora بحال دابا، ahora هي دابا. Pepe, bueno, pero ahora tengo un poco más de conciencia para poder resolver las cosas. قال لك الآن عندي وعي أكتر وباش نقدر نحل الأمور، يعني نعالج المشاكل. bueno المهم، pero لكن ahora الآن tengo عندي un poco más، un poco هي شوية، وماس أكتر شوية، de conciencia الوعي، conciencia para لأجل poder نقدر resolver نحل أو نعالج las cosas الأشياء. habla con el tipo Pancho, pregúntale que cuando quiere. قال له هضري مع العم بانشو وسوليه شحال باغي. habla تكلمي con مع التيو، قلنا العم، تيو العم. pregunta اسألي ولي هو، اسأليه كي أن cuánto شحال quiere باغي. yo te prometo que te voy a conseguir ese dinero ماما. أنا كنوعدك بأنني غادي نحصل على هاد الفلوس. yo te prometo yo أنا و te أنتي، prometo أعد، كي أنه te voy غادي، voy هي غادي، conseguir راك شفنا من قبل نحصل، ese هذا ولا هذه، dinero هو المال. Hijito, necesitarías como 5 años de cantar en esos bares para poder llegarle al precio. قلت لها خصك تخدم 5 سنين بأنك كتغني في هاد الحانات باش تقدر توصل للثمن، باش تقدر تجمع الفلوس. necesitarías خصك
كومو تقريبا، يعني كومو تقريبا 5 أنيوس شفناها 5 سنين. دي كانتار، كانتار هو الغناء. إن إيسوس في هذه باريس لحانات بارا لأجل بودير يقدر يقار لي يوصل، زعما باش يقدر الانسان يوصل داك الثمن. واخا كتهضر معاه ما قالش لي يقارتي، قلت يقار لي انه يوصل. فاش غادي نكون نهضر والانسان خاصو كذا كذا وانت راه كتهضر معاه قدامك. فيقار لي ال، هاد ال هي الى ال، ا ال هما كيجمعوها في ال بريسيو. تمام. بوينو نو نادا ماس دي كانتار انيسوس باريس، قال ماشي غير نغني في هاد الحانات. بوينو مزيان. نو نادا، نادا هي والو وماس اكثر، وهنا نادا ماس جات ماشي غير. دو كانتار يغني ان ايسوس باريس. voy a hablar con los de la disquera mamá, les voy a preguntar, a lo mejor ellos pueden ayudarme a conseguir algo. يلا غادي نهضر مع الناس ديال شركة الإنتاج، غادي نسولهم وربما يقدروا يعاونوني نحصل على شي حاجة. فوي أبلار، فوي غادي، أبلار نهضر، كون مع لوس، هذيك لوس أولئك ولا هم ولا كما قلت أنا الناس ديال ديسكيرا. ديسكيرا هي شركة الإنتاج، فلوس ديال ديسكيرا الناس ديال شركة الإنتاج. هاديك لوس ترجمتها بالناس. ليس عشان هالي لي فوي أبريغونتار غادي نسولهم. فوي غادي، وديك لي الأولى هي ديال نسولهم هم. لي فوي غادي، بريغونتار هي يسأل. ألو ميخور، ميخور لما أول مرة كتشوف ميخور كيجيك المعنى ديال أحسن، ولكن فاش كتجي معاها ألو كتولي ألو ميخور ربما يقدر. أيوس هم، بويدين يقدروا أيوتار مي، أيوتار يساعد، أيوتار مي يساعدني، كونسيغير، كونسيغير فاش شفناها نحصل، ألغو شي حاجة. فمن بعد هيداك المشهد ديال كيغني ويبقى شي واحد كيقلدو زعما تيضحك عليه هو فاش كان تيغني، وكان شي واحد موراه، فهو من بعد يشوف داكشي ما يعجبوش الحال ويجي للشركة. فهذاك اللي في استقبال شنو يقول لها؟ اسكي نو سي كي es lo que tengo que hacer pero yo necesito hablar con alguien por favor. قال انا ما عرفتش شنو خصني ندير ولكن خصني نهضر مع شي واحد الا سمحتي. اس كي انه نو سي، سي اعلم، نو سي لا اعلم، كي شنو، اس يكون لو الذي، كي انه، تنغو خصني، كي انه، فهاد كي كتعاود بزاف، انه كي اسير ندير، بيرو لكن، يو انا، نيسيسيتو خصني، ابلار نهضر، كون مع الجين شي حد، بور فافور الا سمعتي. Porque si me van a estar mandando a programas, porque si me van a estar mandando a programas donde no respetan mi trabajo, pues prefiero no ir. إلا كانوا غادي يصيفطوني للبرامج فين ما غيحترموش الخدمة ديالي، من الأحسن كنفضل ما نمشيش. بوركي لأنه، سي هاد بوركي بعض المرات كتجي بوركي لأجل ماذا السؤال، وبعض المرات كتجي معنا بوركي لأنه. سي إلى مي فان، فهاديك مي زعما مفعول به، يعني أنا شنو غادي، ماشي أنا مي يعني ماشي أنا الفاعل، أنا المفعول به. فان أي ستار ماندادو أي صيفطوني، فان غادين
a estar يكون mandando. mandando فهاد mandando هي يرسل، وهاديك estar جات فعل مساعد. ف estar mandando غادين يصيفطوني. me van a estar mandando a programas. program هو برنامج. donde donde حيث، ولا جبناه في السؤال donde كتجي حتى فين. no respetan respetan يحترموا. no respetan لا يحترمون. mi trabajo trabajo العمل. mi trabajo العمل ديالي. pues إذن prefiero كنفضل no ir. ir هي نمشي، no ir ما نمشيش. شنو قالت السيدة في الاستقبال؟ es que no sé qué decirle joven de verdad. قلت ما عرفتش شنو نقول لك أيها الشاب. es que أنه no sé سي أعلم فمعه كي decirle شنو نقول عشان ديسيرتي ديسيرلي. ديسير هو يقول، خوفن هو الشاب، دي فيرداس دي فيراس في الحقيقة. فقال لها ميري el licenciado anda bien. هي اللي مازال قال ميري el licenciado anda bien ocupado. قالت ليه راه صاحب التصريح او نقول احنا المدير راه مشغول بزاف. licenciado anda anda هو متواجد ولا شنو الحالة اللي هو فيها. bien ocupado ocupado هي مشغول. bien ocupado مشغول بزاف. por qué no viene mañana. قلت علاش ما تجيش غدا. حتى هي por qué علاش. no viene viene تأتي. no viene mañana غدا. قال نو نو ديسكولبامي. قال اسمحي لي. ديسكولبا اسمحي مي ليا. ديسكولبامي. no esperes no se meta. فقالت له قلت لا تسنى. فقال لها نو سي ميتا ما تدخليش. نو سي ميتا يتدخل. ميرا نو فوي hablar contigo la verdad. قال في الحقيقة ما غاديش نهضر معك. ميرا شوف ولا قال لها شوفي. نو فوي فوي غادي، نو فوي ما غاديش. hablar hablar هضر. contigo معك. لا فيرداد في الحقيقة. فوقت تبعي بور فافور بور فافور ومن بعد يدخل. فنكملوا في فيديو آخر.